بعد ما اتكلمنا على الكونسبشوال ديزاين وطلعنا الشكل بتاعنا ده الرسمه بتاعه الانتيتي ريليشن شيب دايجرام، هنبدا نتكلم دلوقتي ازاي احول الكونسبشوال ديزاين ده للوجيكال ديزاين واطلع فيه الريليشنز بتاعتي. ايه هي الريليشنال داتابيس؟ هي عباره عن مجموعه من الجداول او الريليشن بتبقى بتتكون من ايه؟ من مجموعه من التابلز او الريكوردز بتاعتي ومجموعه من الكولمز، كل كولم بيبقى بيعبر عن معلومه معينه. طيب انترسكشن الكولم مع التابل بيبقى حاجه اسمها دومين ده بيبقى عنده سنجل فاليو، ما ينفعش يبقى عندي اكتر من فاليو هنا. طيب وفي عندي كولم كمان او مجموعه من الكولمز مع بعض بتبقى متعرفه هي البرايمري كي بتاع التيبل ده او الريليشن دي. يعني ايه برايمري كي؟ ده كولم معين او مجموعه من الكولمز بيبقى ليها تو كاركترستكس. اول حاجه ان الفاليو بتاعتهم يونيك مش بتتكرر، وان الفاليو بتاعتهم is not null. يعني ايه not null؟ يعني ما ينفعش اسيبها فاضيه، لازم يدخل لهم قيمه على طول. نيجي بقى نبص على conceptual design بتاعنا ونشوف ازاي هنقدر نحوله ل logical design following بعض الرولز. اول رول عندي هي اني باخد كل entity من اللي موجودين وابدا احولها لتيبل. فهاجي هنا على اول entity اللي هي الامبلوي وهتظهر عندي هنا في شكل تيبل. ايه هي الكولمز بتاعت التيبل ده؟ هي الاتريبيوتس اللي موجوده عليه. السمبل او السنجل اتريبيوت زي الاي دي والاس اس ان والسالري والنيم والديت اوف بيرث، دول بعبر عنهم هنا بسيبريت كولمز. بعد كده عندي الكومبوزيت اتريبيوت. الكومبوزيت اتريبيوت ده عباره عن ايه؟ عباره عن اتريبيوت متقسم لاجزاء، فبعمل له المابينج بتاعه ازاي؟ باخد كل سب بارت للكومبوزيت اتريبيوت واحطه في سيبريت كولم. هلاقي هيظهر عندي هنا الستريت والزون. محتاجة أعرف البرايمري كي بتاع الجدول بتاعي ده. البرايمري كي زي ما اتفقنا ده الكي اللي بختاره عشان يكون القيمة بتاعته يونيك وتبقى not null، يعني بحافظ على ان القيمة دي تفضل تدخل عندي. بختاره بيست على ايه؟ لو رجعنا هنا للconceptual design هنلاقي ان احنا كنا مختارين attributes as keys زي الاي دي والاس اس ان. بختار اي واحد منهم، دايما بختار shortest unique combination. لو هما كل واحد فيهم لوحده is unique يبقى انا بختار واحد بس منهم اللي هو الاصغر في الستورج. فلو افترضنا ان عندي حاجه مثلا تكست ونمبرز يبقى انا هختار النمبر، الاتريبيوت اللي الداتا تايب بتاعه نمبر. هنا هختار الاس اس ان وبعبر عنه ازاي؟ ان انا بحط اندرلاين للبرايمري كي ده. طيب نيجي بعد كده، احنا لسه فاضل عندنا الفون as a multi valid attribute والايج as a derived attribute. الفون كمالتي valid attribute عندي مشكله فيه. تعالوا نشوف مع بعض ايه المشكله اللي موجوده في المالتي valid attribute. لو انا افترضت ان ده الجدول بتاعي او بارت من جدول الامبلويي، يعني عندي الاس اس ان as a primary key، عندي النيم وعندي الفون، وانا بدخل البيانات بتاعت الموظف اللي اسمه احمد لقيت ان عندي مشكله ان احمد عنده اكتر من رقم تليفون، رقم تليفون ارضي ورقم موبايل. فدخلت الرقم الاولاني واحنا اتفقنا ان الدومين ما بياخدش غير سنجل فاليو. طيب ازاي ممكن ادخل القيمه الثانيه؟ هحتاج ان انا ادخلها في سيبريت تابل. فهاجي هنا وادخل رقم التليفون التاني، يا اما ادخل نفس الاي دي تاني عشان ابقى عارفه اقول ان رقم التليفون ده بتاع نفس الموظف ده، وده ما ينفعش لان ده معناه اني كررت البرايمري كي بتاعي which is breaking الرول بتاعه البرايمري كي. يا اما اشيل القيمه دي واسيبها فاضيه، وده برضو هيبقى عمل لي مشكله لان احنا اتفقنا ان البرايمري كي احدى الشروط بتاعته ان ما ينفعش القيمه بتاعته تبقى بنال، يعني ما ينفعش اسيب القيمه بتاعته فاضيه. ازاي ممكن احل المشكله دي؟ ممكن احل المشكله دي ان انا اقسم الفون في سيبريت تيبل، احط الفون المالتي فاليد اتريبيوت ده ابدا اعبر عنه في تيبل منفصل. هعمل تيبل جديد هسميه امبلوي فون، وهحط في التيبل ده المالتي فاليد اتريبيوت بتاعي اللي هو الفون، وهحط معاه البرايمري كي بتاع الامبلوي as foreign key. يعني ايه foreign key؟ foreign key ده كي بيرفرنس او values بترفرنس primary key في تيبل تاني. يعني لما اجي ادخل اي قيمه في الاس اس ان هنا لازم تكون بيقابلها قيمه في الجدول الاساسي بتاع الامبلوي. ما ينفعش اجي اقول ان رقم التليفون ده بتاع موظف اللي رقمه 100 وانا اصلا ما عنديش موظف رقمه 100. كده انا حليت مشكله المالتي فاليد اتريبيوت، ان القيم هنا عادي انها تتكرر لان مش ده البرايمري كي بتاعي. لو انا عايز اعمل برايمري كي جديد للجدول الجديد ده هقول ان كومباينيشن الاثنين مع بعض هتعمل لي برايمري كي الاس اس ان مع الفون. بما ان انا عندي هنا composite primary key يعني combination الاس اس ان والفون مع بعض هي دي اللي ما ينفعش تتكرر، فهلاقي الجدول بتاعي بالشكل ده. يعني ممكن يبقى عندي رقم الموظف متكرر، ممكن يبقى عندي رقم التليفون متكرر لو انا بدخل ارقام ارضي وعندي مثلا 2 مع بعض في نفس الشقه، فوارد ان انا الاقي هنا في اي دي مختلف بس نفس رقم التليفون. بس الكومباينيشن الاثنين مع بعض عمرها ما هتتكرر، مش هقدر ادخل لنفس الموظف نفس رقم التليفون مرتين. كده فاضل لنا الديرايفد اتريبيوت اللي هو اسمه age. الديرايفد اتريبيوت الديفولت ان انا مش بعمل له ستورنج في الداتابيز عندي. ليه؟ لان ده بيعمل هدك على الداتابيز ونيفر ان انا باجي اتعامل مع الجدول ده.
يعني ايه بيعمل هيدك؟ احنا اتفقنا ان الديرايفد اتريبيوت ده بيبقى بيست على كالكوليشن، كل مره هتعامل فيها مع تيبل الامبلوي هيروح يحسب لي اعمار الموظفين، فده بيأخر الريتريفل او بيبطئ البرفورمانس بتاع الداتابيز. طيب لو ده الديفولت بتاعه، امتى الاكسبشن كيسز اللي ممكن اعمل فيها ستورنج للديرايفد اتريبيوت بتاعي؟ لو انا بقول ان الديرايفد اتريبيوت ده انا بستخدمه كتير، انا بريتريف الداتا كلها دايما versus الديرايفد اتريبيوت ده، او انا على طول بستخدم الديرايفد اتريبيوت ده في calculating حاجه معينه او في referring لداتا معينه. دي الكيس الوحيده اللي ممكن استور فيها الديرايفد اتريبيوت بتاعي. هاجي بعد كده على الانتيتي التانية اللي موجودة عندي اللي هي الديبارتمنت، وابدأ احطها في شكل تيبل. هلاقي ان عندي هنا الاتريبيوتس بتاعتي الديبارتمنت نمبر والديبارتمنت نيم واللوكيشن كلهم سمبل او سنجل اتريبيوتس، وهلاقي ان الديبارتمنت نمبر هو ده اليونيك اتريبيوت الوحيد اللي عندي، فهحطه هنا as primary key. هاجي على الانتيتي اللي اسمها project وابدا احولها لتيبل، والكولمز بتاعه التيبل ده هتبقى البروجكت نمبر والبروجكت نيم، والبروجكت نمبر هو برضو الحاجه اليونيك اللي عندي، فهيبقى ده البرايمري كي بتاعي. اخر انتيتي عندي موجوده هي الديبندنت، والديبندنت هنا هي ويك انتيتي. المابينج بتاع الويك انتيتي بيبقى مختلف شويه. مختلف في ايه؟ ان انا دايما لما باجي اعمل المابينج بتاع الويك انتيتي باخد البرايمري كي بتاع الاونر انتيتي بحطه معايا as foreign key، فهيبقى شكل الجدول بتاعي كده. دلوقتي انا محتاجه احط برايمري كي للتيبل الجديد اللي انا عملته ده، فهاجي اقول ان combination ال SSN مع النيم ممكن تبقى دي الحاجه اليونيك اللي عندي، فالcombination دي مع بعضها هي دي اللي هتعمل unique identification للentity instances بتاعه table independent او للdifferent tuples بتاعه table independent. في عندي الانتيتي بتاعت car اللي هي هتبقى تيبل لوحدها، وهيبقى الكولمز بتاعت التيبل ده البليت نمبر والموديل والكولر، والبليت نمبر هيبقى هو البرايمري كي بتاعي. وفي الانتيتي بتاعت contract وهيبقى عندي contract ID والتايب والstart date، والcontract ID هيبقى هو البرايمري كي. وفي الانتيتي بتاعت skill وهيبقى في عندي ليها الskill ID والskill name، وهيبقى الskill ID هو البرايمري كي بتاعي. كده احنا خلصنا اول ستيب ان احنا عملنا مابينج للانتيتيز بتاعتي، وخلصنا تاني ستيب ان احنا عملنا مابينج للويك انتيتي.